أهلا وسهلا بالجميع في قناة نسبريسو بيغيديا. موضوع اليوم غادي نخصوه لكيفاش ممكن نغيرو من الشخصية ديالنا. على بركة الله. قبل ما نبداو شاركوا في القناة باش يوصلكم الجديد المفيد. بعض الدراسات تثبت بأن 90% من الأفكار ديالنا هي نفسها كل نهار. إذا إلا كنتي كتعتقد بأن الأفكار ديالك عندها تأثير على المستقبل ديالك، وانت دابا كتعرف بأن 90% من الأفكار ديالك هي نفسها كل نهار، إذا بلا ما تعتقد بأنك تغير شي حاجة إلا ما غيرتيش الأفكار ديالك، لأن القاعدة كتقول نفس الأفكار غيعطيونا نفس الخيارات، نفس الخيارات غيعطيونا نفس السلوكات، نفس السلوكات غيعطيونا نفس التجارب، نفس التجارب غيعطيونا نفس الأحاسيس. هاد الأحاسيس تتأثر لنا ماشي غير في طريقة التفكير ديالنا، وإنما حتى في البيولوجيا ديال الدماغ ديالنا. إذا كيفاش كتفكر، كيفاش كتحس، كيفاش كتصرف، هادو كيتسموا الشخصية ديالك، والشخصية ديالك كتخلق الشخص اللي هو انت. هادشي الا بغيتي تغير الشخص اللي هو انت في الواقع لازم تغير من شخصيتك. بمعنى اخر خاصك تبدا تفكر في طريقة باش كتفكر، بمعنى تراقب افكارك، كيفاش كتهضر، كيفاش كتحس، وكيفاش كتصرف. وملي غتخلق هادشي غيبان لك بان العديد من الاحاسيس السلبية اللي كتحس بها عندها علاقة بطريقة مباشرة أو غير مباشرة بشي حاجة عشتيه في الماضي. تقدر تكون نسيتيه، ولكن الأحاسيس باقي كيجيك كل مرة كتفكر شي حاجة سلبية. واحد العدد ديال الناس كيعتقدوا يغيروا من الشخصية ديالهم بنفس الأفكار اللي خلقات هاد الشخصية، وهذا الشيء ما يمكنش يتحقق. إذا باش تغير من شخصيتك لازم تغير من أفكارك. تثبت العديد من الدراسات في علم الأدمغة والأعصاب أن الدماغ ديالنا قادر أنه يتقبل أفكار جديدة كل نهار، وتغير الأفكار القديمة باش تولي أفكار جديدة. اللي خاصك تعرف هو أن شخصيتك راجعة للسنوات اللي دوزتيها في حياتك. إذا باش تقدر تغيرها لازم تكون واعي بالأفكار ديالك. دابا ملي عرفنا كيفاش شخصيتنا كتخلق، أجي نشوفك كيفاش ممكن نقدر نغيرو فيها. كل واحد فينا يقدر يغير من الأفكار ديالو إلا اختار أنه ينتج أفكار جديدة. استماع لهذا الفيديو في حد ذاته غيولد عندك افكار جديده. من الان فصاعدا غتولي تراقب نفسك وافكارك وتصرفاتك باش تعرف على راسك. هذه هي اول مرحله خصك تدوز منها. بعد ملي غادي تعرف مزيان على افكارك، في هذه اللحظه تقدر تبدا مسار التغيير اللي غادي تختاره بنفسك. قراءه الكتب المفيده غيولد عندك افكار جديده اللي غتساعدك باش تفهم شخصيتك مزيان. الاستماع لفيديوهات المفيده في اليوتيوب يولد عندك العديد من الافكار اللي تقدر تغير من حياتك. بدا تراقب افكارك وسول راسك مزيان واش انت راضي على شخصيتك ولا بغيتي تغير فيها شي حاجه. وهذا الشيء ممكن كما تثبت العديد من الدراسات في علم الاعصاب. اخر حاجه نقدر نعطيها لكم هي حصص التامل اللي غادي تساعدك باش تغير نفسك وتغير شخصيتك. وبالمناسبه غادي نخصو واحد الفيديو خاص بالتامل، كيفاش نديروها وشنو هي الفوائد ديالها الا بغينا نغيروا شي حاجه من شخصيتنا. بهذا الشيء نكونوا سالينا الموضوع ديال اليوم، ونعطيكم موعد اخر وموضوع اخر وفيديو اخر. الى اللقاء.